السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا متابعي سناب رئاسة الحرمين. بعد التوجيه الملكي السامي بتخفيف الإجراءات الاحترازية في المسجد الحرام، بدأت قبل قليل أعمال إزالة الحواجز حول الكعبة المشرفة وملصقات الصلاة. وتمت أيضا إزالة الحواجز من مقام إبراهيم عليه السلام. الآن هذا بفضل الله سبحانه وتعالى، ثم فضل القيادة الرشيدة التي اتخذت كافة الإجراءات والاحترازات منذ بداية الجائحة إلى تخفيف الإجراءات في المسجد الحرام. وننوه على جميع قاصدي بيت الله الحرام على وجوب لبس الكمامة والحجز المسبق للصلاة أو العمرة من خلال تطبيق توكلنا أو اعتمد.